هذا طبعا لازلنا في فيديو شلال بني مطر، وهذا معنا الآن مجموعة من الشباب نشيطين ما شاء الله، عندهم الدلع والرقص. هذا واصل، نسير الآن عندهم نصور لكم. هذا عندهم نبات الذرة ولكن من النوع الحمراء. هذا اللوز، شجر اللوز بكثر متواجد هنا. طبعا كما أسلفنا لكم في فيديوهات سابقة بأن منطقة بني مطر تشتهر بزراعة اللوز، فشجر اللوز فيها بكثرة ونوعية ممتازة وجودة عالية ومكمل غذائي مناسب للجميع.
الشمس اليوم كيف